اما عيله ناقصه صحيح، كلكم بتضربوا في عيل صغير، دي حاجه عيب قوي وما تخرجش الا من ناس ناقصه صحيح. قوم يا فعل يا ابني، قوم قوم ما تزعلش، دول افعال ناقصه. معلش معلش، لا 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 لا، هم رجعوك لاصلك ولا ايه؟ رجعت للمصدر تاني اللي انت جاي منه. طب الف سلامه عليك يا حبيبي، ما تزعلش يا فعل يا ابني. احنا خلاص اخر مره هنشتكيهم خلاص الى قاضي الجمل الكامله وهو يتصرف معاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أنور ودي قناة سمارت إنجلش. لو أول مرة تشوفنا اشترك في القناة وفعل زر الجرس على إشعارات الكل عشان تقدر تتابعنا في كل الفيديوهات اللي جايين. لو عندك مشاكل لغوية مع الأفعال الناقصة، مش عارف ايه هي الافعال الناقصه، ما عندكش فكره عن قاعده الافعال الناقصه واستخدامها بستخدمها ازاي، ولا تعرف ايه اللي بيجي وراها، لو عايز تحسن لغتك وتتعلم حاجه جديده في اللغه الانجليزيه، اتشرف بان اصطحبكم في جوله لغويه سريعه لشرح المهاره رقم 32 من قسم القواعد في اختبار التوفل، رقم 2 تطبيق عملي على المهارات من 30 ل 32 في شكل جمل. النهارده فيديو جامد جدا فيه استيعاب وفهم عالي، خليك معانا وهتروح في حته تانيه. يلا بينا يا شباب. اهلا وسهلا بيكم من جديد يا شباب وشرح المهاره رقم 32. دي ورقه الوورد اللي دايما اتعودنا عليها وان شاء الله نتعود عليها باستمرار. ملخص المهاره 32 بيقول ضع فعل في المصدر خلف الافعال الناقصه. يعني ايه افعال ناقصه؟ اقول له الافعال الناقصه موجوده باللون الاحمر زي ما انت شايف معايا. can could shall should may might will would ought to have to must. وانا اقول يا رب ده انجليزي دي يا مرسي. طبعا هم مشهورين كلهم، ولكن ought to و have to اللي معناها ينبغي ان او يجب ان دول مش مشهورين قوي او قليل الاستخدام. اما هم 11 فعل بشكل عام اسمهم الافعال الناقصه. تمام، هذه الافعال الناقصه يا شباب بيجي وراها دايما فعل في المصدر. ده ملخص القاعده بتاع النهارده او المهاره رقم 32. ضع فعل في المصدر. واحد يقول لي يعني ايه فعل في المصدر؟ يعني المفروض في التصريف الاول للفعل، يعني الانفينيتيف لازم يجي ورا الافعال الناقصه. نشوف مع بعض امثله وبضدها تتميز الاشياء. عندنا الجمله الاولى خطا والجمله الثانيه تصحيح لها. هنشوف مع بعض اللي باللون الازرق ده في كل الجمل هو خطا، فعل في شكله خطا، اما الاجابه السليمه هي باللون الاخضر. نشوف نمبر 1 the boat will leaving طبعا ده خطا at 3، يعني القارب سوف يغادر الساعة 3. التصحيح لهذه الجملة بالشكل التالي the boat will leave at 3. طبعا حطينا infinitive يعني فعل في المصدر، وده محتوى القاعدة بتاعتنا ان كل الافعال اللي بتيجي ورا الافعال الناقصة ونحط وراها فعل في المصدر. نشوف نمبر 2 the doctor may arrives soon. طبعا ده خطأ، arrives بالشكل ده خطأ. التصحيح لهذه الجملة بالشكل ده the doctor may arrive soon. may فعل ناقص وهو من الافعال الناقصة وموجود معانا اهوت، والفعل arrive فعل في المصدر في الانفينيتيف، يبقى ده شكله مظبوط بهذا الشكل. نمبر 3 بيقول the students التلاميذ او الطلاب must taken. طبعا taken بالشكل ده تصريف ثالث للفعل ولا يصح وجوده بهذا الشكل ورا must، لان must من الافعال الناقصه زي ما قلنا. ادي must اهي موجوده معانا. التصحيح لهذه الجمله فبالشكل التالي the students must take the exam. the students must take وليس taken، لازم يجي وراها فعل في المصدر. نرجع مع بعض يا شباب وخليك معايا دايما باستمرار ومنتبه وما تروحش في اي حته. ارغي يا عم الامور. المهاره رقم 32 skill number 32 after will would or other models use the base form of the verb. يعني بيقول لك بعد will و would وبقيه عيلتها من العيله الافعال الناقصه حضرتك تحط دايما فعل في المصدر وراء هذه الافعال الناقصه. وطبعا دي الامثله اللي احنا لسه حلينا مع بعض في ورقه الوورد اللي احنا بسطناها بالشكل ده. هو مع بعض التطبيق العملي وكلام مهم جدا اللي جاي ده. يلا بينا نشوف نمبر 1 بيقول في الاكسرسايز 32 في التمرين رقم 32 من كتاب لونج مان، ويا ريت تتابعنا في كتاب لونج مان باستمرار يا شباب. شوف نمبر 1 يا شباب بيقول the sales clerk might lower the price. الجملة دي بيقول انها كوريكت صحيحة. تعال نشوف مع بعض السبب. بيقول ذا سيلز كليرك اللي هو الموظف بتاع المبيعات. مايت ربما او احتمال بعيد الوقوع. lower the verb واحد يقول لي لا ده صفة او صفة مقارنة، اقول له لا، الفعل lower ده فعل معناه يخفض او ينقص. the price السعر، يعني بيقول ان مندوب المبيعات او موظف المبيعات ربما يخفض لنا السعر. دي جملة صحيحة مليون في المية لانها احتوت على فعل الناقص مايت والفعل lower فعل في المصدر. نمبر 2 بيقول ان الجمله دي incorrect غير صحيحه. تعال نشوف مع بعض. ده تلفزيون موفي الفيلم التلفزيوني will finishes in a few minutes في خلال دقائق، سينتهي في خلال دقائق. طيب لما ابص على الفعل الناقص بتاع المودال فيرب will، القاعده بتقول النهارده في المهاره 32 ان لازم يجي وراه فعل في المصدر. هل finishes فعل في المصدر؟ للاسف لا.
طبعا مضاف له اي اس وده ما ينفعش، لازم اشيل اي اس طبعا من هذا الفعل يصبح will finish وتصبح الاجابه بهذا الشكل صحيح. نمبر 3 يا شباب بيقول should everyone arrive by 8؟ هل كل واحد يجب عليه ان يصل على الساعه 8؟ مظبوط، ده سؤال طبعا. احتوى السؤال على should وده من المودل فيربس الافعال الناقصه اللي محتوى مهارتنا عليه النهارده وبنأكد عليه، ودايما بيجي وراها فعل في المصدر. طب هل arrive فعل في المصدر؟ الاجابه صحيحه، arrive فعل في المصدر والجمله ايضا صحيحه. ونشوف مع بعض نمبر 4 يا شباب بيقول the method of for organizing files can be improved. الطريقة في تنظيم الملفات يجب أن تحسن أو تطور. كلمة improve يعني يتحسن، وده passive صيغة passive يعني صيغة مبني المجهول be والتصريف ثالث الفعل. طيب تعال نشوف الجملة صحيحة ولا خطأ. الجملة صحيحة والسبب كان ده المودل فيرب بتاعي اللي عيني بتروح عليه أول ما بروح على الجملة عشان المهارة بتاعتنا النهاردة. جاي وراه فعل في المصدر، أيوه verb to be ده فعل في المصدر في الانفينيتيف، إذا الجملة صحيحة بعد المودل فيرب بيجي فعل في المصدر. نمبر 5 يا شباب بيقول the machine may clicks off if it is overused. بيقول أن الآلة ربما تتعطل لو انها تم استخدامها بشكل زايد. كلمه اوفر يوزد يعني استخدام زايد. تمام، عيني على طول برضو على المودل فيرب ماي، وما انساش ان المودل فيرب ده من الافعال الناقصه وبيجي وراه فعل في المصدر. طب هل الفعل كليك فعل كليكس ده فعل في المصدر؟ للاسف لا، خطا. الفعل كليك ليس في المصدر لانه يوجد به حرف الاس وهو زائد على الاصل بتاعه، نرجعه لاصله زي ما اتفقنا فنقول ماي كليك، وده التصحيح لهذه الجمله. ونروح مع بعض يا شباب على الجزء المهم جدا اللي ما ينفعش تخرج من الفيديو قبل ما تشوفه، وهو الجزء التطبيقي العملي على المهارات من 30 ل 32. Exercise skills 30 to 32. Number 1. I have gave you all the money that I have. لو بصينا على have هنفتكر على طول المهارة رقم 30 اللي كانت بتقول لازم يجي وراها تصريف ثالث للفعل، يبقى gave هنا في الشكل ده خطأ، إذا الجملة دي incorrect. وسبب وجود كلمة gave اللي هي تصريف ثاني للفعل، ولا يصح بعد have يجي تصريف ثاني أبدا. أمال إيه الصحيح؟ الصحيح إن يجي تصريف ثالث للفعل فتصير كلمة gave given. Number 2. The articles were bought in the newspaper before he was able to stop production. بيقول تم وضع المقالات في الجرايد قبل ان يتوقف عن الانتاج. ده معنى الجمله يا شباب. هل الجمله رقم 2 صحيحه؟ انا بقول ان الجمله رقم 2 صحيحه كوريكت 100%، ما فيهاش اي خطا. were bought ده صيغه مبني المجهول، was able to ايضا فعل في الماضي ما فيش فيه مشكله، عندي were وwas الازمنه مظبوطه، وعندي الرابطه before دي adverb conjunction يعني رابطه زمنيه تمام او ظرفيه، وهي عباره عن before وبيجي وراها ماضي بسيط. يبقى الجمله صحيحه 100%. شوف نمبر 3. all the tickets for the concert might be already be sold. الجملة رقم 3 يا شباب جملة أيضا صحيحة 100%، هي تناقش مهارة رقم 32 التي تحتوي على might ده فعل ناقص من الأفعال الناقصة في المهارة 32 اللي لسه حالا شرحناها من فوق من شوية. خليك معانا في حاجات مهمة لسه جاية كمان، ده تطبيق عملي. طيب might ده فعل ناقص؟ أيوه فعل ناقص. طيب جه وراها إيه؟ be ده فعل في المصدر؟ أيوه، إذا الجملة صحيحة ما فيهاش أي مشكلة خالص يا شباب. might من الأفعال الناقصة ويأتي خلفها فعل في المصدر. نمبر 4 يا شباب نشوف مع بعض. بيقول he was so thirsty that he drank several large glasses of water. بيقول ان هو كان عطشان جدا لدرجه انه شرب العديد من اكواب المياه الضخمه والكبيره. لو بصينا على المهاره دي هنشوف ان عندنا كلمه drank تمام، وده تصريف ثالث للفعل من الفعل drink التصريف اول، drank التصريف الثاني، والتصريف الثالث drunk. طيب تصحيح الجمله دي لازم يجي قبلها has او had تمام عشان تكون مضارع تام او ماضي تام، ولكن في هذه الحاله هيتم حذف الفعل درانك اللي هو تصريف ثالث للفعل ونحط التصريف الثاني للفعل لكي تصبح الجمله في الماضي البسيط، والسبب وجود الفعل was الذي يعبر عن الماضي البسيط، وايضا الجمله الثانيه لابد ان تكون ماضي بسيط، يبقى ماضي بسيط وماضي بسيط. عشان اخلي الفعل ده في الماضي البسيط اعمل ايه؟ اشيله خالص لان ده تصريف ثالث لا يصح وجوده هنا، واحط مكانه الفعل في التصريف الثاني درانك بالاي مش باليو. نمبر 5 يا شباب بيقول the deposit will has to be paid before the apartment can be rent. بيقول لابد ان يحدث ايداع للمبلغ قبل ان يتم تاجير الشقه او العقار. تمام، كلمه rented يعني يؤجر، وابارتمنت اللي هو الشقه او العقار. طيب لو بصينا على الزمن بتاع الجمله will
has. will has تنفع بالشكل ده. طبعا ده المهاره اللي احنا اتكلمنا عليها من شويه اللي هي خاصه بالمودال فيربس. طبعا will من الافعال الناقصه لابد ان ياتي خلفها ايه؟ فعل في المصدر. طب has ده فعل في المصدر؟ للاسف لا. امال ايه المفروض احط مكانه؟ have وتكون الجمله صحيحه. اما بالشكل ده جمله incorrect خطا، والسبب وجود has بعد الفعل will اللي محتاج دايما وراه يكون فعل في المصدر. اذا التصحيح هيكون بدل has have. نشوف نمبر 6 يا شباب. بيقول he objects to being held without bail. ان هو معترض على كونه محتجز على ذمه كفاله. كلمه bail يعني كفاله. هذه الجمله صحيحه. ايوه الجمله صحيحه ما فيش اي مشكله خالص. الفاعل هي مفرد غائب، واوبجكتس مضاف له اس المفرد الغائب، وبينج هيلد تمام ده تصريف ثالث بعد بينج، واحنا اتفقنا قبل كده قلنا فيرب بلس اي ان جي وتصريف ثالث. اذا الجمله صحيحه ما فيهاش اي خطا والجمله كوريكت. نمبر 7 يا شباب. having completed the first chapter of the manuscript he decided to take a break. ان هي بعد ما اكملت اول شابتر او فقره في النص المكتوب هي قررت ان تاخذ عطله او اجازه. ده معنى الجمله. تعال نشوف كلمه having completed. اول ما تشوفها كده تستغرب تقول هو في فيرب بلس ان جي وتصريف ثالث. اقول له ايوه، والهافينج دي بتساوي بالظبط ان هي she had completed. يعني اقول بالظبط كده she had completed هي نفسها having completed. اذا الجمله صحيحه فيهاش اي خطا. رقم 7 completed هنا تصريف ثالث للفعل، وهافينج اجابه سليمه عادي جدا، ودي مهاره ناقشناها تقريبا 29 او 28. نمبر 8 يا شباب. بيقول if Steve had really wanted to pass his exam he would have studied he would have studied much more. طبعا هذه الجمله بيقول ان ستيف فعلا اذا اراد ان يجتاز الامتحان لازم يذاكر كويس كتير قوي المره دي. هذه الجمله هنا بالشكل ده يا شباب فيها قاعده اف متحققه، ودي قاعده اف في الحاله الثالثه. اذا جه ماضي تام هاد وتصريف ثالث اهو هاد وانتد ده باست بيرفكت يعني ماضي تام، يبقى جمله جواب الشرط اللي هي الجمله الثانيه هتحتوي على would have امسك بقى وتصريف ثالث للفعل. يبقى هاز هنا واضحها خطا. وكمان ما ننساش ان مهاره اليوم المهاره رقم 32 بتتكلم عن نفس المحتوى ده يا شباب اللي هو مودال فيرب وود لازم يجي وراه فعل في الانفينيتيف يعني في المصدر. اذا وود يا شباب لازم يجي وراها هاف، وده التصحيح للجمله اللي هي incorrect خطا، والسبب وجود هاز المفروض نستعيض بيها بكلمه هاف فتكون الجمله الثانيه he would have studied much more. نمبر 9 يا شباب بيقول he thought that he would have been invited to attend the conference. رقم 9 يا شباب بهذا الشكل incorrect خطأ، والسبب وجود كلمة be. طبعا be هنا ما تنفعش. should have المفروض فيه تصريف ثالث للفعل. هنا في هذه الحالة هو بيقول هو كان يعتقد أنه كان يجب عليه أن يدعى إلى هذه الحفلة أو المؤتمر. conference يعني المؤتمر. طيب أما أقول should have هنا القاعدة متحققة معايا اللي هي المهارة رقم 32 اللي اتكلمنا فيها عن المودال فيرب. أدي should تمام مودال فيرب وهاف صحيحة فعل في المصدر. ولكن لما تيجي تعمل باسيف من هذا الزمن لازم تستخدم been. have invited يبقى have been invited. طيب الإجابة إيه؟ أحط كلمة been اللي عبارة عن B-E-E-N تمام فقط في هذه الجملة. نمبر 10 يا شباب بيقول before the speaker finished many guests had rose from their seats and started for the doors. قبل المتحدث من ينهي كلامه الكثير من الضيوف قد نهضوا. had rose هنا نهض معناها وقف يعني from their seats من كراسيهم وبدأوا يتجولوا نحو الباب أو يخرجوا نحو الباب. هنا في خطأ في الجملة دي incorrect يا شباب خطأ. طيب حد يفكر معايا كده before وماضي بسيط تمام. طيب many guests had اول ما اشوف هاد على طول دي مهاره رقم 30 تقريبا بتقول ان هاف وهاز وهاد يجي وراهم تصريف ثالث للفعل. تصريف ايه يا شباب؟ ثالث للفعل. طب هل الفعل روز التصريف الثالث للفعل؟ لا للاسف التصريف الثاني للفعل هو روز والثالث ريزن. اذا لازم استبدل الفعل روز بالفعل ريزن لتصبح الجمله صحيحه. لو عايز تطور لغتك اهتم ودايما تابع معانا بالشكل اللي بنعمله ده. وما تنساش كمان في نهايه الفيديو بشكركم جدا على اهتمامكم ومتابعتكم. اوعى تنسى اللايك الجميله. لو انت ضيف جديد اشترك في القناه وفعل زر الجرس على اشعارات الكل. كمان اعمل شير لاصدقائك عشان الخير ده يعم وتنشر المحتوى. اشكركم جدا. كان معكم عبر اثير سمارت انجلش انور الزاهي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.